السلام عليكم وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. دوك نعلمكم un des mouvements المخير اللي يخليكم développer les pectoraux تاعكم، surtout الا قاعدة تبدا الحديد، اللي هو le développé couché ب les haltères ماشي بال barre. Les haltères تاعي راهم في الارض، d'accord؟ راكم تشوفوا. الحاجة الاولى نقبض les haltères، OK، ما نطلعوش بهم directement ونهودوا نلعبوا، لا هذه غلطه سبليسا. كي ترفد les haltères تاعك، parce que هنا ب les haltères تاع 2,5، بصح كي تكون ب l'haltère تاع 30 تاع 40 حطوا فوق les genoux تاعكم، ça y est. كما اللي راني هنا دوك نطلع بهم، شوفوا ها هو hop، ها هو شو العفسة باش هذه toujours كالعادة راني عامل لكم la vidéo باش كيفاش تعملوا باش تخرجوا ال pec تاعكم وتزيروا les omoplates. قبل تفرجوها عاد جيو تفرجوا هاد la vidéo باش تعلموا كيفاش تلعبوا ال mouvement. Donc كيما اللي راني هنا، d'accord، les haltères تاعي هنا في السما، نرد les omoplates للتالي. قلت لكم la vidéo راهي postée، روحوا شوفوها راهي تحت l'échauffement. وكيما راني هنا نهود 1 2 3 4 5. كي نجي نكمل نقد نحط les haltères فوق ال genou ونكمل ال mouvement تاعي. كيما نقد نقيس les haltères الا كانوا تقال بزاف، hop قيس les haltères، مهم ما تبليساش، قيس les haltères الله يسهل، فهمني. حاجة importante حبيت نقولها لكم واللي هو كي تكونوا تخدموا ال mouvement تاعكم هنا في la position تاع les coudes، كي نجي هاود ما نهودهاش هكذا عند l'épaule، لا نهودها شغل ما بين 0 و 90 درجه، نهودها 45 درجه. ال coude تاعي راكم تشوفوه هذا، هادو زوج كيهودوا ما يهودوش هنا، يهودوا هنا، ça y est. و concentrez في ال mouvement تاعكم، وهكذا راكم sûrs بدي راكم تلعبوا développé couché haltères باحسن طريقه ممكنة. واذا خصكم des conseils كالعادة اجيو عندي في la messagerie.